خوسي واقيلا محال شي واحد ولا كيعرف هذا السمية هذا l'avocat ولا هذا ماشي l'avocat، السمية هذا الفاكهه، واقيلا كنظن شي واحد محاش واش كيعرفها. هذه اول مرة في الحياة ديالي غنشوف هاد الماركات. شو عامله بحال الديكور، المهم شي حشرة شو كاملة مشوكه، وفي نفس الوقت كيفاش عامله الديكور ديالها. شوف واحد المنظر فيها واعر صراحه، فهمتي. بالنسبة هذه يعني ولاد المنطقة يعني كنسقسيو مثلا نقولوا شنو هي يعني هاد الفاكهة، شنو السمية ديالها، ما كيعرفوهاش. سقسيت واحد المرة كبيرة قال لك هادي راه السمية ديالها كاويني ولا كاميني ولا كانينو ولا مانا، قال لك هادي راه جات مصدره من مصر، ومن بعد نسجوها هنايا في المغرب في جهة اقليم السمية ديالها يا ربي ما نعرف. المهم قال لك يعني اول مرة هاد الفاكهة تخرج من السوق، اول مرة في التاريخ غنشوفها صراحة. شوف كيفاش عامله، شوف الديكور ديالها كيعملوها، كيقول لك غيعملوها مع التين ومع الليمون، يعني قال لك يطلع بها العصير مزيون. المهم انا نجربها نشوف هاد العصير كيفاش غيطلع الاخوان. الفاكهة، المهم هاد الفاكهة اول مرة تسجل في المغرب صراحة، في الدول العربي، يعني هذه مصدره من مصر. وعادك يعني بزاف الفاكهات راه باقيين يعني غيدخلوا، باقي ما يعني باقي ما وجدوش، باقيين هنا في المغرب. يعني قال لك جابوه من يعني من بزاف البلدان غرسوهم هنا في المغرب. هادشي اللي كاين الاخوان. وهذه انا عمل ليها واحد.